قبل بداية دور المحترفين السعودي بأسابيع قليلة، في مفاجأة من العيار الثقيل، غادر المحترف الروماني بوديسكو معسكر نادي الشباب المقام حاليا في ألمانيا صباح اليوم الأحد، وذلك دون إذن مسبق من الإدارة أو الجهاز الفني الشبابي. نادي الشباب في بيان رسمي عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي تويتر ذكر أن بوديسكو أرسل رسالة عبر البريد الإلكتروني لإدارة الشباب تفيد بفسخ العقد الاحترافي من طرفه. وجاء البيان الذي نشره نادي الشباب عبر حسابه الرسمي كالآتي: غادر المحترف الروماني بوديسكو معسكر بوابة الشرق صباح يوم الأحد دون إذن مسبق من الإدارة أو الجهاز الفني، كما قام اللاعب بإرسال رسالة عبر البريد الإلكتروني للنادي تفيد بفسخ العقد الاحترافي من طرفه. هذا وستصدر إدارة الاحتراف اليوم توضيحا بهذا الشأن. جدير بالذكر أن الروماني بوديسكو صاحب 30 عاما ولاعب الليت، ربطت بعض الأخبار الإعلامية الرومانية بأن لديه اهتماما من نادي كلوج الروماني، حيث أكدت مصادر صحيفة زيرا أنه بعد إقالة سوموديكا من قيادة فريق الشباب أصبح اللاعب غير مرتاح نفسيا بتواجده في المملكة، ويفكر جديا في مغادرة الفريق، ومن الممكن أن يغادر بوديسكو السعودية في وقت قريب. وبالفعل غادر وبدون علم ناديه. يذكر أن بوديسكو انضم لنادي الشباب في يونيو من عام 2018 قادما من صفوف نادي بوخارست الروماني، وقد تفاعلت جماهير الليت بعد نشر الخبر على موقع التواصل الاجتماعي، ومنهم من يؤيد ويرحب برحيل اللاعب، ومنهم من يلوم على الإدارة برئاسة خالد البلطان بأن اللاعب لم يجد التقدير كلاعب له اسمه في بلده، أو تأخر حسم أمر استمراره من عدمه، ولا يرغب في بقائه كلاعب استثمار والوقت ليس في صالحه، لذلك أقدم على فسخ العقد وتحمل المسؤولية. وتنتظر الإدارة الشبابية رأي لجنة الاحتراف لاتخاذ الإجراءات القانونية ضد اللاعب. كشفت مصادر صحفية ألمانية اليوم في مفاجأة من العيار الثقيل، وتعتبر قنبلة الموسم الجديد بدور المحترفين السعودي، عن اقتراب فرانك ريبيري النجم الفرنسي الكبير ونجم نادي بايرن ميونخ الألماني صاحب 36 عاما من التواجد بدور المحترفين السعودي خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية موسم 2019-2020. صحيفة كيكر الألمانية كشفت عن اتفاق ريبيري والذي يرغب في استكمال مسيرته الكروية في الشرق الأوسط مع مسؤولي نادي النصر السعودي على الانتقال إلى الفريق بداية من الموسم الجديد. وتابعت الصحيفة في الخبر الذي نشرته اليوم عبر صفحاتها أنه يمكن أن يكون مستقبل فرانك ريبيري في المملكة العربية السعودية، وخاصة بالنصر بالرياض، حيث اتفق اللاعب الفرنسي مع مسؤولي النادي السعودي بعقد لمدة عامين. كما أشارت الصحيفة أنه لم يتم تجديد عقد ريبيري مع بايرن ميونخ بعد 12 عاما في نهاية الموسم الماضي قضاها بين صفوف البايرن، وأكدت أنه منذ انتهاء عقده مع القلعة البافارية ويبحث اللاعب البالغ من العمر 36 سنة، والذي يؤكد على استطاعته اللعب لمدة عامين آخرين عن نادي يختتم فيه حياته الكروية. وذكرت مصادر قريبة الصلة بإدارة نادي النصر السعودي برئاسة صفوان السويكت أن أحد أعضاء شرف نادي النصر وهو الأمير خالد بن فهد هو من دخل في مفاوضات مع اللاعب الفرنسي وتعهد بالتكلف بالصفقة كاملة. ولكن هل سيكون اللاعب على حساب تواجد المحترف النيجيري أحمد موسى؟
إدارة نادي الهلال السعودي برئاسة فهد بن نافل أشارت مصادر وفقا لتقارير صحفية إلى دخولها في محادثات ومفاوضات مع إدارة نادي التعاون برئاسة محمد القاسم من أجل الحصول على خدمات إبراهيم الزبيدي الظهير الأيسر ومدافع الفريق التعاوني الأول. التقارير الصحفية تقول أن إدارة أزرق العاصمة تريد تدعيم الجبهة اليسرى بسبب النقص الكبير فيها، وخاصة بعد إصابة الظهير الأيمن الذي يجيد اللعب كظهير أيسر أيضا محمد البريك، وبتواجد كل من ياسر الشهراني وحسن قادش. ومن المتوقع أن تدخل إدارة الزعيم في صراع شرس مع نظيرتها في إدارة الأهلي برئاسة أحمد الصائغ ودعم سمو الأمير منصور بن مشعل، وذلك لأن الأهلي أيضا يريد تدعيم الجانب الدفاعي الأيسر بعد الاستغناء عن المصري محمد عبد الشافي وكبر السن الدولي حسين عبد الغني. كانت مصادر نقلت عنها تقارير صحفية قولها خلال وقت سابق بأن الإدارة الأهلاوية اقتربت بشدة من إنهاء صفقة انتقال مدافع الفريق التعاوني إبراهيم الزبيدي للقلعة الخضراء بعقد يمتد ل3 سنوات، إلا أن إدارة التعاون لم تحسم أمرها حتى الآن. ويلعب الزبيدي في مركز الظهير الأيسر ويبلغ من العمر 30 سنة، كما تبلغ القيمة السوقية للزبيدي في الوقت الحالي 300 ألف يورو. ولعب خلال الموسم الماضي 32 مباراة مع التعاون، منها 27 في دوري المحترفين و5 مباريات في كأس خادم الحرمين الشريفين، سجل فيها جميعا 3 أهداف وصنع 4 أخرى. الزبيدي ساهم بشكل مباشر في إقصاء الهلال من نصف نهائي كأس الملك العام الماضي وخروج الزعيم بهزيمة مدلة حين سجل لاعب التعاون خماسية نظيفة في شباك أزرق العاصمة. يذكر أن الأهلي يفاوض التعاون للتعاقد مع قلب الدفاع طلال العبسي الذي ساهم بشكل فعال في حصول سكر القصيم على لقب كأس خادم الحرمين الشريفين بعد إقصاء الاتحاد في المباراة النهائية بنتيجة 2-1. ولم يدخل مرمى التعاونيون سوى هدف واحد طوال مشوار البطولة العريقة بالمملكة، ما يدل على قوة خط الدفاع التعاوني الذي كان العبسي عنصرا أساسيا وفعالا فيه. وجه البرتغالي روي فيتوريا المدير الفني لنادي النصر السعودي في تصريح يشوبه التحدي رسالة تحد إلى جميع منافسي العالمي قبل بداية الموسم الجديد رسميا. ويستهل فارس نجد الموسم الرياضي المقبل بمواجهة نادي الوحدة الإماراتي مساء اليوم ضمن منافسة ذهاب دور 16 ببطولة دوري أبطال آسيا. وأكد مدرب النصر في كلمته بأول مؤتمر رسمي له على أن هدف أصفر العاصمة الأساسي في الموسم الرياضي المقبل هو تحقيق لقب دوري أبطال آسيا. وأضاف البرتغالي: سندخل كل مبارياتنا لأجل شيء واحد وهو الانتصار. وأعرب روي فيتوريا عن ثقته في تحقيق لاعبيه للانتصار أمام الوحدة الإماراتي على الرغم من صعوبة المنافس والذي يملك نجوما رائعين، وذلك خلال المؤتمر الصحفي الذي عقده بمقر نادي النصر بمناسبة اللقاء الرسمي الأول في الموسم. وقال عن المباراة: أعلم أنها ستكون صعبة على مستوى الحدث والمسابقة، ولكننا نلعب على أرضنا. وتابع فيتوريا قائلا: نلعب أمام خصم جيد ويمتلك لاعبين جيدين،
نتوقع أن تكون مباراة قوية بين الطرفين ونتمنى تحقيق الفوز. وأضاف مدرب النصر في حديثه: قرأنا فريق الوحدة جيدا وتابعناه وتابعنا لاعبيه المميزين أصحاب الإمكانات العالية، وسنلعب أمام فريق له فكر ويعرف كيف يلعب. كما أشار روي فيتوريا إلى معسكر الفريق بالبرتغال بقوله: ذهبنا للبرتغال من أجل الإعداد للموسم المقبل، واخترنا الفرق التي لعبنا ضدها مباريات ودية بعناية، وكنت أتمنى أن تكون المدة أطول، ولكنها هي كرة القدم، وعدنا للرياض ونحن في أتم الاستعداد لكل المنافسين. شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة ليصلك كل خبر جديد.